ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله إقرارا به وتوحيدا. أشهد أن لا إله إلا الله تفرد بالكمال والجمال والجلال. نشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، إمام الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اتقوا الله عباد الله، اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، اتقوا يوما تبلى فيه السرائر وتكشف فيه الضمائر. اجتهدوا يا عباد الله بالعمل، اجتنبوا الكسل. ما مضى من الدنيا فحل وما بقي فأماني. ولا ييأس العبد من عفو الله ورحمته ولا يأمن من مكر الله، فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أما بعد عباد الله، لقد كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أكمل الخلق وأخشاهم لربه، أفصحهم لسانا، أصدقهم بيانا. كلامه بعد كلام الله أحسن الكلام، وهديه صلى الله عليه وسلم أحسن الهدي. كان يعلم أصحابه ما يصلح دينهم ودنياهم. كانوا رضي الله عنهم يتعلمون منه الدعاء كما يتعلمون السورة من القرآن. إن من عظيم دعاء النبي صلى الله عليه وسلم ما علم به عمه العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه. روى الترمذي في سننه أن العباس رضي الله عنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، علمني شيئا أسأل الله عز وجل له. فقال: يا العباس، سل الله العافية. فمكث أياما ثم جاء فقال: يا رسول الله، علمني شيئا أسأل الله له. فقال: يا عباس، يا عم رسول الله، سل الله العافية في الدنيا والآخرة. العافية عباد الله قول من الله ورسوله، والعافية هذا خير عظيمة، هي مفتاح النعيم، هي دار الطيبات، هي كنز السعداء. الخير بغيرها قليل ولو كثر، والعز بدونها حقير ولو شر. العافية لا يعدلها شيء من أمر الدنيا بعد الإيمان واليقين. يقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم: سلوا الله العافية، فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. تحول العافية من أعظم المصائب التي كان صلى الله عليه وسلم يستعيذ الله منها، ويقول: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. إن من العافية معاشر المسلمين سلامة العبد من الذنوب والمعاصي. وإذا وقع العبد في شيء من الذنوب فليتستر بستر الله له. يقول عليه الصلاة والسلام: كل أمتي معافى